اول تقسيمه هي الاولى، محبي المال، غير محبي المال. هذه التقسيمه الاولى. ال catégorie كتخليك كتعزل، كتعرف مع من تهضر. يمكنش نهضر على l'investissement، الذهب، شنو واقع في العالم مع واحد غير محب للمال. واحد كتجبد ليه الفلوس بحال جبتي ليه الشيطان. هذا كت catégoriser المواضيع الغير الماليه، ضروري مواضيع غير ماليه. دابا اجيو ن catégoriser و صحاب المال. المال انواع، كاين الناس اللي عزيز عليهم الفلوس ما عندهمش الكبده ديالها، ما عندهمش ال minimum باش يديروا الفلوس، لا من ناحية الصبر، لا من ناحية ديال الذكاء، لا من ناحية الرغبه، لا من ناحية الايمان، لا من ناحية ثم كت catégoriser هم. كاين الناس اللي محبي المال ولكن يقلبوا على التعادل، ولا داخل protéger، دير بحال هكا.